How are you? I'm fine. قلت من وين؟ where are you? من السعودية. متشرفين بأهل السعودية. بس لك سؤال، هل هذا طريقة لبس الكرفتة الصحيح؟ رايح العرس؟ اي بروح في عرس ربيعي. ربيعك؟ اي منو هذا كذا ربيعك؟ الصبح ما تعرفين. شكرا على الورد. أو هو فينا كذا صح يلقى ولا كذا؟ كذا أحسن. هو كذا ولا كذا طريقة لبسه؟ ما أعرف، بس حبيت الطريقة الثانية كذا أحسن. ممتاز صح؟ عندك كيف؟ عندك ورد، هذيك وردة بابيون عندك؟ والله ما عندي شيء كذا صح؟ حبيت. أنا عندي حفلة بروح، أنا مغني في حفلة اليوم. حفلة كم الساعة عندكم؟ عندنا الساعة 9 في الليل. كذاب، بيناتنا ساعتين. أنا في لبنان هلا. لبنان كمان بيناتنا ساعتين. بس الحين عندنا، أنا عندي حفلة ترى صادق. وين عندك الحفلة؟ وين عندك الحفلة؟ أنا مغني معروف جدا. يلا غنيني أسمع صوتك. سهرتك ليل وعد نجوم الليل. الله. سهرتك ليل وعد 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 نجوم الليل. الله عليك. الله الله الله، صوتك يسلمك. مثل عبد الحليم. سبحان الله، شبه شبهه تشبه له في الأذنين. آخر الصوت طيب. لا صوتك مثله لما كان في كرش أمه. لا بالله إيش رأيك؟ كل دم وضمير. والله صوتك أحلى منه. خلينا نلعب جولة يا رب، بس يجيني دعم. لا ما عندي داعمين. راح أنا يديني دعم عشان أشتري آلات موسيقية وكذا، فهمتي؟ كبسو وراح يفوز عليك. كيف الأغنية؟ شنو؟ كم تعطين صوتي من 10؟ سألت كلها. راح أعطيك 100/10. حبيت صوتك. تدري أنا، أنت من وين؟ من وين تعطيني؟ من المغرب. من المغرب؟ صدق؟ صدق والله من المغرب. قالوا عليك؟ قالوا أنا حسيت كذا. شكرا سعد. أسمع أغنية هذه. طيب وتفكيري قيدي ما شاء الله. عايز زمان عبد الحليم، أثر القلوب تغيرت والناس تضرب بالصميم. طيب وتفكيري قديم، ويا ليتني باقي طفل ألعب وكل همي يفل. ما أحس فيه لعات الكبير والناس تضرب بالصميم. صوتك حلو والله، صوتك حلو والله، حبيت والله. لا حبيت صوتك في الأول، كنتي تكذب علي، كنتي بتعمل لي مقلب، بس طلع صوتك حلو. صح. بتغني بصح؟
أنا عندي أغنيتي اكتبي عندك، وينك وينك هاجرني سنين وعوام اللي رحت اليوم عندي. استنى استنى ولا ما استنى. ما عندي أغاني والله. قلت شنو عندك أغنية؟ قلت أي شيء يقول كات صدقينا. وأنا هبيلة أنا على نياتي. إيه والله عندك عنية. وعن وليش لابس البدلة؟ والله حبيت أغير جو يعني في البيت ولبست البدلة. حلو. كبسو راح يفوز علي ومحكم علي بالزاف. أبغني لك مغربي. حافظ أغنية مغربية. خلي غني مونتي شكرا. المغربية هذه أغنية قديمة جدا. بس حافظ أغنية شي أغنية دي سعد المجرد. بعد روحي والله يا سام. هذه أفضل أغنية عندكم بالمغرب، لا تسولفين علي. شنايا هادي؟ شكون بيغنيها؟ مين بيغنيها؟ ما أدري بس بلادي بالخياط. تفهمين شي يقول؟ والله ما سمعت الأغنية. مين بيغني؟ عبدادي بالخياط. أفضل أغنية بالمغرب، لا تسوي فينا تجيبي لي أغاني. والله ما عرفتها أقسم بالله. المغاربة اللي عندي عرفتوا هاد الأغنية قولوا لي خليه يغني مرتي. يغني مش مشكلة. ورحت من البار دن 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 دن. زين اسمعي ضيفيني ضيفيني عندك. انا سمع. انا سمع. انا راح ضيفك عندي. ما راح احكمك. يلا تبين شيء يا اختي؟ راح تحكم ولا لا؟ لا سامحتك عليك. اوكي ميرسي تشرفت بك. ميرسي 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 باي باي. اوكي ميرسي تشرفت بك. ميرسي باي باي. حليلها محترمني. كل شيء مرجع قلبي حين ما فود. شلون شاكيت؟ شلون شاكيت؟ شلون شاكيت؟